الآن من أذهب إلى قائمة البرامج راح أشاهد نظام التشغيل كالي لينكس ونظام تشغيل أوبنتو كتطبيقات موجودة على نظام التشغيل ويندوز 10 أو ويندوز 11. نشغل الكالي وأدخل على الجوي. كما تلاحظون أعزائي ندخل الآن على نظام التشغيل كالي لينكس من نظام التشغيل ويندوز كتطبيق داعما للصوت والصورة وكل الإجراءات. كما نلاحظ عندما أشغل الصوت أعزائي نسمع الصوت سوية. أريد سواه ألف الوجوه. السلام عليكم. مثل ما تلاحظون حضراتكم أنا أستخدم نظام تشغيل ويندوز 10 بآخر تحديثاته. راح أعلمكم اليوم كيف نستخدم نظام التشغيل لينكس أوبنتو وكذلك لينكس كالي كتطبيق داخل الويندوز وليس كماكينة افتراضية كما نفعله في كل مرة. راح نستغل بهذا الشيء تقنية WSL اللي موجودة مع مايكروسوفت. أول شيء نسوي نفتح الباور شيل. الباور شيل هو برنامج افتراضي يجي مع ويندوز وننفذه كمدير. راح يطلب منك الإذن، تعطيه الإذن، تظهر لك هذه الشاشة، تكتب الأمر التالي WSL فراغ يعني داش بعدين تكتب انستال ويبدأ بعملية التنصيب. راح ينصب لك تقنية WSL يعني فعل لك إياها على نظام التشغيل. ننتظر قليلا. الآن مثل ما نشوف انتهت عملية تفعيل أو تنصيب ال WSL على الويندوز. الآن أصبح البلاتفورم جاهز. مثل ما نشوف يلزمنا الآن تنصيب الكالي لينكس. حتى أنصب الكالي لينكس أذهب إلى الموقع الخاص بكالي لينكس. هذا هو الموقع. وبعدين نذهب إلى الداونلود. مثل ما نشوف طبعا اكو طريقتين اثنين حتوصلنا الى نفس المكان. مثل ما نشوف هاي تقنيه WSL يقول لك اذا تريد تنزل من مايكروسوفت ستور حيوديك مباشره على الستور وتقول له جت، او يقول لك اوديك مباشره على المايكروسوفت ستور. طبعا كان اقدر ارفضه، حقول له داونلود، حينزل لي اياه على حاسبتي عن طريق المايكروسوفت ستور اللي هو تقدر توصل ايضا من هنا وتفتح أيضا من هنا الستور. مثل ما نشوف هو الآن نزل لي يعني مباشرة نظام التشغيل أوبنتو. الآن يلزمني إعادة تشغيل النظام حتى أقدر أفعله. الآن بيقول نحن بصدد التنزيل ننتظر شوية حتى يتم تحميل الكالي لينكس. وبعد ذلك الآن هو جاهز. نستطيع أن نطفي الحاسبة ونرجع نشغلها من جديد حتى تتم عملية التفعيل. الآن أعزائي بعد إعادة التشغيل مباشرة تظهر لك هذه الشاشة. الآن هو دخل على نظام تشغيل أوبنتو وبدأت عملية تنصيب أوبنتو. ومثل ما تشوفون هو يعني يقول لك قد يستغرق الأمر بعض الدقائق. احنا راح نتركه يعني يشتغل براحته. وراح نذهب أيضا إلى نظام تشغيل كالي. شلون اشغله؟ مثل ما قلت لك وكانه تطبيق موجود. مثل ما تشوفون عندنا في شيء اسمه اوبنتو وعندنا في شيء اسمه كالي. ادوس على كالي فهسه عندك شاشتين. طبعا اذا كنت مهتم بالاوبنتو ايضا ممكن تستخدمه بشكل طبيعي. اللي راح نستفاد منه اكثر بكالي راح نشغل عليه ايضا الجوي اللي هو احنا نسميه الجرافيكس انترفيس. فبحيث تقدر تشتغل عليه يعني وكأنه داخل النظام تقدر تشتغل عن الماوس والكيبورد أيضا. هذا الشيء أيضا نقدر نسويه مع أوبنتو بس احنا ما راح نسويه فقط على كالي. إذا تحبون نسوي أيضا على أوبنتو ممكن في درس قادم إن شاء الله تعالى. ننتظر نعطي الحاسبة وقتها. مثل ما نشوف أعزائي بعد يعني تمت عملية التنصيب
سواء اوبونتو او كالي لينكس يطلب منك يعني عمل مستخدم، اسم مستخدم وكلمة سر. فمثلا هنا نقدر نسميه على اسمك الشخصي وتنطي الباسورد اللي انت تشوفها تناسبك وتكررها. الآن أنا داخل أوبونتو أقدر أستخدم أوبونتو يعني عن طريق الكوماند. نفس الشيء على لينكس أنطي اسم مستخدم. طبعا هذا اسم المستخدم والباسورد ما له أي علاقة بالويندوز. مثل ما نشوف أنا الآن داخل يعني نظام التشغيل أقدر أستخدمه بشكل كامل بدون أي مشكلة. طيب بعد ذلك لازم مثل ما تعلمنا كل مرة بعد أن أنزل نظام تشغيل أول شيء أسويه هو أحدث. حتى أحدث نحط الأمر التالي سواء على الأوبونتو أو على الكالي. احنا بصراحة اللي يهمنا هو أكثر شيء الكالي، فراح نحدث النظام أولا. فنكتب الأمر التالي. طبعا بطبيعة الحال أنا حاترك لكم الأوامر على يعني تحت الوصف تحت الفيديو إن شاء الله تعالى. sudo apt update. طبعا هيطلب مني كلمة السر اللي سويتها ويبدي يحدث. ننطي بعض الوقت. الآن تمت عملية التحديث. الآن حقيقة يعني للأخوة اللي يشتغلون عن طريق الكوماند يقدرون يستخدمون سواء نظام التشغيل اوبونتو او كالي. الآن هو جاهز، ولكن احنا يعني ندور على القوي اللي هو الانترفيس اللي نقدر نستخدمه كمستخدمين. هذا يتطلب مني ان انزل يعني في شيء اسمه KEX. حتى انصبه على كالي انزل الامر التالي. اكتب sudo بعد ذلك apt يعني التطبيق اللي انا اريد انزله. اقول له نصب لي اياه انستال واحط له سلاش عفوا خط واي حتى ما يضل يسالني كل ساعه يس او نو. وبعد ذلك اعطيه اسم التطبيق اللي هو اسمه كالي خط ويندوز اللي هو التابع للويندوز KEX وابدي انصب. يقول لي انفالid اكو خلل. انستال كاتبها غلط. نبدي نعطي ايضا بعض الوقت لتتم عملية تنصيب الانترفيس عن طريق البرنامج اسمه KEX. ننتظر شوي. بعد فترة من عملية التحميل نلاحظ هذه الشاشة. كما أذكر دائما نختار اللغة المناسبة للكيبورد الخاص بك. راح أتركها الآن هاني ستاندرد كما هي. نقول له انجلش ونكمل بصورة طبيعية. كما نلاحظ أعزائي هذا نظام تشغيل الكالي. الآن انتهت عملية تنصيب القوي. فكل اللي راح نسويه الآن راح ندخل الأمر التالي حتى ندخل إلى شاشة الانترفيس. ندخل الأمر التالي. البرنامج اللي نزلنا اللي هو اسمه كيكس وراها سبيس داش بعد ذلك اكتب وين وبعد ذلك اس. نحط الباسورد اللي حطيناها اتاكدها. الان هو يسالك يقول لك انت يعني تريد تشوف الفيو مود. اقول له نو ما يهمني الفيو مود انا اشتغل. ومثل ما نشوف دخلت مباشرة على نظام التشغيل
كالي. حتى اثبت لكم بانه كل شيء شغال، ندخل على المتصفح وادخل على اليوتيوب. وهذا اليوتيوب ندخل ايضا على صفحتي، ومثل ما تشوفون اعزائي دخلنا على صفحتي، وهاي هي الفيديوهات. عندما اشغل الصوت اعزائي نسمع الصوت سوية. اريد سواه الف الوجود. هذا كل ما في الامر تدوس على هذا الرابط، مثل ما تلاحظون اشتغل الصوت واشتغلت الصورة. والآن احنا نشتغل على نظام تشغيل كالي كتطبيق على نظام التشغيل ويندوز. وبهذا الخيار استطيع الآن الخروج، اقول له شت داون. طيب المرة القادمة من أريد أشغله بعد ما أحتاج هذه الأوامر كلها، فقط أذهب إلى ويندوز وأقول له افتح لي كالي لينكس، وأقول له هذا الأمر اللي هو وين، ما ننسى، أقول له KEX فراغ خطين وين خط S، يدخلك مباشرة على البرنامج. من الشغلات المهمة نتعلمها اللي هو F8 F8 حتى يدخلك على الفول سكرين. مثل ما تشوفون الآن بهاي الطريقة، إذا عندك شاشتين مثلا أو تقدر تقسم شاشتك مثل ما نشوف، أقدر أسوي هنا نظام التشغيل اللي أنا أريده اللي هو الكالي، وأقدر أفتح أيضا شاشات أخرى حسب ما أنا أريد. تمام. بهاي الطريقة الآن احنا بدنا نشتغل على نظام التشغيل عن طريق ويندوز يعني كتطبيق موجود على الويندوز. هذا هو الكالي لينكس على الويندوز. أتمنى أن تكونون قد استفدتوا، ولا تنسون بأنه أيضا تم تنصيب نظام التشغيل الأوبونتو، وممكن أيضا أن تستخدم القوي مالته ولكن بتنصيب برامج أخرى شوية أكثر تعقيدا، ولكن هذا الشيء أيضا ممكن. تحياتي، أتمنى أن تكونون قد استفدتوا وأن تستخدموه، ولا تنسونا من صالح دعواتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.